مثلا انت تحب حد والحد هذاك يطلع مش مريقل معاك، تعمل معاه برشا باهي يولي مش مريقل معاك، مش معناها العباد الكل مش باهيين. معناها OK العبد هذاك الدرس، اما مش تولي ترد بالك كان من العبد هذاك مش من العباد الكل. فهمت الفازة فين ولا إيه؟ donc انت عبد كيف يعمل معاك فازات نتاع قلة معروف، درس في العبد هذاك. ممكن شوية حاجات فيك انت مثلا، انت مثلا ما نعرفش تعطي ثقة في ساعة درا شنيا، اما انا ما نراش انه مثلا حد يحب برشا ولا يعطي كل شيء باهي لعبد اخر، c'est que لازم يبدل من روحه، يولي ليه ما عادش يعطي برشا حاجات باهيه. ليه تقعد تعطي انت الناس كل حاجات باهيه؟ اللي يعمل معاك اي فازة نتاع قلة معروف راهو هو برك باش يتحاسب معناها. فهمت ال concept كيفاش؟ معناها انا مثلا يجي مثلا ما نعرفش ريان يعمل معي فازة خايبة، انا شنو نحاسب erreur على الفازة الخايبة عليه معناها. donc قلة معروف ولا اي حاجة خايبة يعملها عبد العبد.